انا جيت باحلى طبق صوابع زينب. دي صوابع زينب ولا صوابع مريان بقى؟ بصوا الصوابع، بصوا متماسك، ما فتتش معانا في الزيت. بصوا حبايبي، شايفين الرسمه ثابته عليها زي ما اتحطت زي ما طلعت، خطيره جدا جدا. وبصوا يا حبايبي الصابع الصغنن ده، دي صابعي انا، ده مش صابع زينب خالص. جامده جدا، خطيره جدا. اتمنى ان انتوا تتفرجوا على الفيديو وتعجبكم وتعملوه بنفس الطريقه. بجد مش محتاج اي كلام، خطير يا جماعه، خطير. كوبايتين دقيق بالظبط هيعملوا احلى طبق صوابع زينب. ايه رايكم فيه بجد؟ اوبا على الجمال. شايفين القرمشه يا جماعه؟ واو، شايفين القرمشه يا جدعان؟ شايفين الخطره؟ يلا بينا بقى نبدأ ونشوف الفيديو عاملين حبايبي عاملين ايه. يلا بقى بينا نبتدي للطريقة. معانا كوبايتين دقيق ننزل بيهم هنا، معانا كوباية الا ربع دي سميد، معانا معلقة صغنطوطة ممسوحة اهي، مش ممسوحة قوي، حبة صغيرين كمان، معلقة صغيرة خميرة، زيها بيكنج باودر، زيها صغنطوطة خالص برضو بيكنج صودا. ملح كده، رشة ملح صغيرة اللي هي ايه لازم نحطها في كل المخبوزات. اوكي يا حبايبي، يلا بينا بقى نجيب ايه السمنة بتاعتنا نسيحها وننزل بيها. معلقة نشا عشان خاطر الهشاشة، ده الحاجة هشة وجميلة. ننزل بقى بنص كوباية سمنة على زيت، يعني ربع سمنة وربع زيت اهي بالظبط، نص كوباية. ننزل بقى ونبس، نحط شوية سمنة تاني لحد ما نفضل نقلب عشان السمنه ما تزيدش مننا. هو المقدار مظبوط بس انا برضو لازم نبقى ماشيين صح. حسن كده كويس جدا. هيبقى ناقص بتاع معلقه سمنه عشان نحطها لحد ما نمسك العجينه معانا تبقى كده. شايفين؟ قعدنا نبس العجينه لحد ما خليناها رمله مبلوله. شايفين بالمنظر الجامد ده اهو كده. بصوا تمسكوا العجينه كلها تعملوها كده ما بين ايديكم لحد ما تبقى تعمل لنا ايه كده. وفاض من النص كوبايه يا حبايبي بتاع معلقتين زيت او سمنه يعني. ننزل بقى بالميه تدريجا ونعجن كده بالمنظر ده. بصوا باخد بالتدريج يا حبايبي، انا ما برضاش اكب الميه مره واحده، بخاف ان هي تبوظ مني ولا عايزه دقيق تاني ولا حاجه. بندلق حبه حبه كده نعجن مع بعض بالمنظر ده، نفضل نعجن فيها لحد ما توصل. واو، هقول لكم خدت ميه برضو قد ايه بالظبط. نسينا نحط معلقه سكر يا جماعه، حطينا معلقه ونص من السكر. نعجن بصوا، فضلت اعجن فيها يا حبايبي لحد ما وصلتها للقوام ده، ولا هي طريه ولا هي ناشفه، عجينه مظبوطه 100%. قولي لي خدت قد ايه ميه؟ ما كملتش الكوبايه يا حبايبي. تمام كده. والسمنه نفس الكلام عشان ما تحطوش وبس. هو كده العجينه بتاعتنا مظبوطه 100%. نسيبها ترتاح 10 دقايق ونرجع بقى نكمل التقطيع. بعد ما ارتاحت طلعتها جبتها هنا، واجي بقى اقسمها كده نصين، رولين كده حلوين. ده خليه هنا على جنب عشان اللي هنقطعه دلوقتي هو اللي هيتحط في التحمير على طول. نفضل بقى نرب كده حبه حلوين ونقطع بقى كل واحده على ايه في قيمه 10 جرام كده بالمنظر ده. انا مش بحب ان انا تبقى واحده كبيره واحده صغيره كده يا حبايبي. بصوا بتمسكوا واحده العجينه اللي احنا قطعناها بالمنظر ده، نعملها كده على الرخامه تدينا ايه الشكل. استنوا، تدينا الشكل اللي هو المتابع. بنجيبها هنا على البصمه بتاعت الكحك بالمنظر ده. طبعا انا لو عندكم البتاع بتاعت التحمير، شبكه التحمير، هتبقى منجزه جدا، بس انا مش عندي فيلا نشتغل. ولو ما عندكيش دي ممكن حته كرتونه بتشكل برده حلو قوي، بس انا قلت يلا بقى، بس دي جميله برده تدينا الشكل ده. نيجي على الحته الصغنطوطه دي ما خدتش اي شكل، نعملها بالمنظر ده. بس لو عندك شبكه التحمير هتنجز معانا كتير قوي قوي. تدينا الشكل الجميل ده. بركنهم جنبي بالمنظر ده. بصوا تبقى واحده كده بالمنظر ده يا حبايبي. حطها كده
اخلص بقى باقي الكميه واوريها لكم بقى في الاخر واحنا رايحين نقليها في الزيت. بعد ما شكلت الكميه دي ننزل بقى في زيت يكون سخن بالمنظر ده، واول ما ننزل الصوابع زينب بتاعتنا نروح نوطي عليه. بصوا يا حبايبي، بصوا هي كده ما فشختش مننا في الزيت، تعرفوا ان هي العجينه صح. نقلبها بقى اول ما تصفر من ناحيه نقلبها على الناحيه التانية بسرعه المنظر اللي انتوا شايفينه ده. اطلعها بقى يا حبايبي، بصوا بصوا جميله ولونها حلو ازاي، ما فتتش مننا في الزيت ولا اي حاجه. بصوا يا حبايبي ننزل بقى بالشربات ده، كان عندي في التلاجة شربات تقيل، شايفين انتوا اكيد شربات تقيل مش خفيف خالص. ننزل بيه هنا ونسيبه 5 دقايق عبال ما نعمل الكميه اللي قبله، نطلع ده نحط ده. اوبا، شايفين القرمشه؟ حاجه بصوا خطيره بامانه، طعمه يجنن يا رموز. حرام ان انت ما تاكليش الحلويات. يا جماعه لو وصلت لحد هنا ما تنسوش تعملوا متابعه للصفحه ولايك كتير وشيروها لاصدقائكم عشان يستفادوا من الفيديو الجميل ده، بالامانه خطير جدا هيعجبكم موت. وباي باي، واستنوني في وصفه جديده.